شركة أبل بالشاشات القادمة ب 2019 يمكن فعليا يقلدوا سامسونج وتكون الشاشة كلها كاملة إلا دائرة حقة الكاميرا، سواء الاس 10 أو الآيفونات الجديدة. بنتكلم على هذه السالفة، بنتكلم على سعر نقص سهم أبل بسبب بعض المشاكل اللي قاعدة تطلع بالآيفونات، بنلمح لها وبنعطيكم تفاصيلها، بالإضافة إلى لما يجي واحد يأخذ وظيفتي ووظيفة أي واحد قاعد يقدم أخبار بكل بساطة، بدوها الصينيين بالتأكيد. وبسم الله، حلقة جديدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حلقة جديدة من العلوم والتقنية، وهذه الحلقة بالتعاون مع زين. وبالتأكيد أساس كذا حتى ما احتجت تسوي سكيب في بداية هذه الحلقة، لأن المحتوى مباشرة لكم مع العلوم والتقنية. نبدأ لكم أول شيء بمنتدى مسك العالمي وإثراء جدا كبير للمحتوى واجتماع عالمي لطموح الشباب والشابات في مكان واحد في يومين 14 و15 من نوفمبر. إذا فاتكم نفس المنتدى وتبغوا تحبوا تشوفوا المعرض حلو هذه من الحماس، وتحبوا تشوفوا المحتوى اللي موجود عندهم، بالتأكيد حيكون عندكم على قناتهم في اليوتيوب في مقاطع للبث المباشر اللي صار لبعض الجلسات، حتعطيك دفعة نشاط، دفعة طموح ودفعة عمل، وحتلاقي نفسك في الإنجاز أفضل بإذن واحد أحد. فهذه أنصحكم تروحوا تشوفوها. بالتأكيد الحين ننتقل لخبر الثاني، وأيضا حيكون في الصحة والعلوم. ولو قلنا أنه في الولايات المتحدة الأمريكية حينتقلوا نوعا ما في استناد جبر، الحكومة تجبر الأفراد على الحركة، وأنه يكون في مجال حركة محدود، لازم أنت تتمم أقل شيء هذا المجال أو هذه المدة خلال الأسبوع. 150 دقيقة من المشي في الأسبوع، أو 75 دقيقة من الإكسرسايزز، التمارين المكثفة خلال أسبوع، مو كل يوم. قاعدين نتكلم كل الأسبوع يا دوب 75 دقيقة الإكسرسايزز قوية، يعني تقريبا في اليوم 10 دقائق إلا، بس هذا الشيء المطلوب منك. ففعليا الشيء، أو لا 10 دقائق قوية، فعليا الشيء اللي قاعد يصير انه الصحه في الولايات المتحده الامريكيه مع التنقلات والسيارات والاشياء دي كلها قاعده تاثر سلبيا على صحه المجتمع، قاعده تزيد امراض. هذا الشيء ما ننكر، اكيد حيكون عندنا موجود في العالم العربي وحول العالم موجود، فعندنا اكيد احنا ايضا نتنقل بالسيارات، فهذا الشيء احنا معرضين له. هنا من باب التحفيز بالتاكيد حنتكلم على كل واحد فيكم يقدر يسوي تغيير في حياته، يقدر يسوي شويه مشي بدل ما تروح تستخدم السياره مشوار الثلث ساعه، روح تممه مره مرتين في اليوم، يمكن يكون افضل لك، والاجواء خرافيه وجميله حاليا. فاستمتعوا بهذا الشيء وحاولوا تستغلوه لصحتكم. فعليا مشي الصباح يأثر إيجابيا على النفسية. أيضا في محتوى ممتاز موجود عن السوارات الذكية، أنواعها والتطبيقات. أول رابط موجود عندكم في الفيديو تحت في وصف هذا الفيديو، حلقة خاصة مع زين في قناة زين، فأكيد يمديكم تروحوا تشوفوها وتعرفوا وش السوارات الجديدة الأفضل، الأنواع، وتقدر تختار الأنسب لك، وتعرف التطبيقات المجانية المناسبة لك. زين دايما عندهم عروض مميزة، زي عرض ساعة آبل مع باقة الإنترنت اللامحدود. حطيت لكم التفاصيل في وصف الحلقة، وأيضا ترى في حلقتهم في مسابقة عليها جائزة سماعة. ننتقل الحين لشوية تقنية ونتكلم على تطورات في بروجكت فاي. بروجكت فاي هو نفس خدمة تزويد الشرايح والاتصال، خط الاتصال من جوجل. بروجكت فاي حاليا قاعد يتطور بشكل جدا حسن. أنا مستخدم لبروجكت فاي وعندي شريحة تقريبا إلى سنة ونص، بديتها بالإيسم وانتقلت إلى شريحة ثانية حقت بيانات فعلية موجودة في جوالي اللي أستخدمه وقت دائم. متى ما سافرت شغلت هذه البيانات. فعليا بروجكت فاي قاعد يسبب أزمة مع شركات الاتصال العالمية، لأنه قاعد يعطي خدمة رائعة، خدمة جدا ممتازة. فالحين جوجل أعلنت عن تحسينات وتحديثات. من أحد التحديثات اللي مثيرة للانتباه خدمة ال VPN Virtual Private Network، شبكة خاصة افتراضية. هذه الشبكة الخاصة الافتراضية تعطيك الأمان في كمية البيانات والأشياء اللي أنت قاعد تسويها في الداتا. فهنا جوجل كانت على بعض الخطوط موجود هذا الأمر، يقول إنه لا، أكثر الخطوط حتحصل على مسألة ال VPN بالاتصال حق البيانات، منها تكون أنت في أمان أكثر باستخدام بياناتهم، يكون عندك خصوصية أكثر في التعاملات اللي موجودة على البيانات حقتهم. بروجكت فاي ممتاز جدا، وحنسوي إن شاء الله محتوى خاص عنه متطور أول ما يجي عندنا الإيسم. ولكن فعليا حاليا موجود عندكم فيديو أحمد بوعريكي يمديكم تشوفوه، برضو بحط لكم اياه في الوصف. تذكرون سالفة أليكسا في الحلقة الماضية، وانه في جريمة أليكسا قاعدة ليترلي يمكن تساعد فيها. اكيد السماعات الذكية مسببة نوعا ما بين الموافقة وبين الرفض. سألناكم الحلقة الماضية هل ترى انه السماعات الذكية آمنة؟ اكثركم اتفق لا، ما هي بآمنة. 58% منكم قالوا انه ما يشوفها آمنة، فقط 25% قالوا اي آمنة. شخصيا مستانس على السماعات الذكية، كمان لازم اكون صريح، صح؟ مو لازم كل شيء يكون، فاي لا، مستانس مع السماعات الذكية بالذات لما ما يكون فيها كاميرا اموري تمام. أوتوديسك وناسا يتحدوا لتصميم عنكبوت. نعم، عنكبوت بالذكاء الصناعي. العنكبوت عشان تجيب أفضل شكل وتصميم
ناسا اتحدت مع اوتوديسك. اوتوديسك اللي يسوي برامج ال 3D وما برامج ال 3D، وعندهم في التصاميم والتصاميم عندهم قواعد بيانات خرافية بكمية المجسمات والبيانات اللي هم قاعدين يحللوها على هذه المجسمات. فناسا اللي هم يروحوا للفضاء ويزوروا الكواكب والاشياء دي كلها اتحدوا مع اوتوديسك على اساس يسووا تصميم سبايدر عنكبوت يكون جدا ممتاز وذكي وحيساعدهم في الفضاء على الكواكب من مريخ وغيرها، انه هذا العنكبوت يقدر يتعدى كل المصاعب ونقدر نقول الصعاب اللي يواجهها في اجواء ما نعرفها ويكون جدا فعال. فعليا موجود ارتكل جدا جميل على هذا الموضوع، بحط لكم رابطه ايضا في الوصف، فشيء جدا جميل. الكون وما الكون والفضاء، لا رب العالمين خلق لنا اشياء عجيبه فيه، وباذن الله حنبحر ونتعلم ونسوي اشياء جدا خرافيه. أحس كثير منكم زعل مني صح؟ ولكن كثير منكم أيضا استانس، لأنه هذه علوم وما أوتيتم من العلم إلا قليلا، قالها سبحان رب العالمين. أمازون في انتهاء المسابقة حقت الهيدكوارتر الجديد اللي هو المقر الرئيسي لهم، صارت النتائج وكل حاجة. عندهم مقرين نوعا ما أو لوكيشنين قاعدين يضبطوا عليها أماكنهم لا HQ2. HQ2 هو المقر الجديد اللي المفروض يكون، أو المقر الثاني الجديد المفروض يكون لا نفس أمازون. حوالي 25,000 موظف المفروض يداوم في هذا المقر، ففي أكثر من بعد فكروا في أمازون وشركة الأبحاث اللي كانوا يساهموا معاهم في هذا المشروع على أساس يعرفوا الأماكن الأفضل اللي ينتقلوا لها. مسألة أنك تخلي 25,000 موظف يجوا لنفس المكان يوميا ويطلعوا من نفس المكان شيء أبدا مو سهل. له أبعاد على المواصلات حقت المدينة، له أبعاد على نفس التنقلات في الأكل واللوجيستكس حقت تعرفوا الوير هاوسز والمستودعات وغيرها، له أيضا مشاكل على الببليك ترانسبورتيشن ونفس التنقلات العامة من باصات من قطارات، أشياء جدا عجيبة. فالارتكل لما قعدت أقرأ شيء مجنون. فأمازون لما جت وحصلت على HQ2 المكان اللي بيحطوا فيه نفس المقر حقهم، أخذوا مكان حتى ما فيه ضرائب فيه، أو بلا صح نقدر نقول مدعوم من الدولة هذا المكان الجزئية اللي فيه، علشان يفتكوا حتى من الضرائب أو جزء أكبر من هذه الضرائب. تخيلوا الفكر كيف أنت كيف إنك تقدر تنشئ مكان ضخم داخل مدينة له أبعاد كثيرة. برضو هذا ثاني مقال اليوم أنصحكم فيه، روحوا اقروه، شيء جدا جميل. خبر صار له أسبوع ولكن قاعدين نفكر في أبعاده. لما أنت تيجي وتبدل وظيفة المذيع وتجيب لك مذيع مبني بالذكاء الصناعي، هو فعليا ما في شخص، هذا اللي انتم قاعدين تشوفوه قدامكم هذا ما هو بشخص حقيقي ولا ايضا شكله يعني نسخة من شخص حقيقي ابدا. الشكل مهيأ ومضبط من مذيع ثاني، هذا هو المذيع الحقيقي. والمذيع الحقيقي شكله يختلف عن مذيع الاي اي الذكاء الصناعي. اللي صار انه نفس المذيع وهيئته، المذيع الحقيقي وهيئته، قاعدة بيانات كبيرة تم إعطائها للروبوت أو للماشينز، الآلات اللي تعلمت من هذه البيانات لاستحداث هذا المذيع الجديد اللي نوعا ما يقرب لهذاك لأن البيانات حقته، ويعطي نفس الصوت وكل حاجة والجسترز، تفاعلات الوجه مع الأخبار، وإنه الخبر الحزين، الخبر المفرح، الخبر الصادم والخبر العادي. نفس التفاعلات هذه درستها الآلة من المذيع الصيني الأساسي عشان يطلعوا بمذيع مبني على الذكاء الصناعي. تخيلوا. فطلعت الأخبار، وفعليا في الصين صار في بلبلة بين الموافق وبين الرافض. الموافق أنه نعم صارت في ثورة في الذكاء الصناعي، والرافض أنه أنا كيف أسمع للأخبار من روبوت أو من آلة، وهذه الأخبار اللي قاعدة تجيني من الآلة قاعد يتعاطف معاها، أنا أتعاطف مع هذه الآلة اللي تعطيني أخبار. شيء مفجع، وأبغى منكم هنا فعليا تشاركوا في هذا الاستفتاء اللي هل أنت مع أو ضد، وإيش الشيء في التعليقات اكتبوا اللي حيأثر على نفسيتك لو صار شيء زي كذا، وهل تقدر تعيش معه ولا لا. تخيلوا إنه ما يصير أصلا في ناس على اليوتيوب يسووا فلوجات، ولكن الفلوجات تنشئها الآلة من قواعد البيانات الكبيرة اللي موجودة لفيديوهات الفلوجات اللي حاليا على اليوتيوب. ننتقل الحين لاستفتاءنا اللي في الحلقة الماضية سألناكم تتوقع جوال سامسونج القابل للطي ينجح؟ 59% منكم قال نعم بينجح، فقط 27 قالوا لا. شيء جدا كويس ما شاء الله عليكم، شيء رايق انه تتوقعوا نجاح هذا المنتج. شخصيا اتوقع نجاحه مع فئة مخصصة من الناس، زي ما النوت مبدئيا كان مع رجال الاعمال اكثر شيء ماشي، ففعليا نعم يمكن ينجح. نستنى ونشوف كيف الوضع بيصير. حلو. الحين ننتقل للخبر اللي بعده. قبل ما نروح لسامسونج كل شيء نتكلم على سناب شات وخاصية جديدة حتيجي مع الأصدقاء، انك تقدر تكون مجموعة وتكون أشياء خاصة بينك وبين أصدقائك، بالذات لو نتكلم على البيت موجي اللي مطلعينها الأشكال الرهيبة ذي اللي موجودة على نفس سناب شات. فيمكن يصير عندك ايضا تقدر تشتري تي شيرت تحط عليه صورتك انت وخويك، الاستيكرات دي اللي موجوده، تشتري ماوس، تشتري حاجه، المهم انه حيكون في بضائع موجوده من نفس تطبيق سناب شات. اشوفه شيء فعليا ذكي وما فكرت في انستغرام، وقريبا حيجي على انستغرام. ليش لا؟
لأنه فعليا سناب شات في هذه الفكرة خلت الناس بالذات يعني واحد هو مع أخويه ومبسوطين وحاجة وصار في ستيكر عجبهم يطبعوه على تي شيرت أمورهم تمام. ففعليا فكرة ذكية مرة من سناب شات وأتمنى لها التوفيق وأتمنى أشوفها بعدين على انستغرام كذا عادي ليش لا. جاك مؤسس تويتر في تويتات وتغريدات وجلسات ومقابلات بين المقر لزر الإديت وأنك تقدر تسوي إعادة تحرير للتغريدات وبين اللي يقول لا هذا الشيء ما حيصير. هذه الحالة مع تويتر من يوم ما بدأ إلى الحين. ففكرة أنه التغريدة نفسها يتم إعادة تحريرها هذا الشيء هو يقول غير متقبله، ولكن لسبب التحرير أو أسباب التحرير إيش هي هذا اللي يمكن تخليه يتقبل الأمر. وفعليا إذا أنت تبي تغير حرف حرفين أمورك تمام، تبى تغير صياغة التغريدة أمورك غير، أما إذا تبغى تغير رابط حطيته غلط أمورك تمام. أما أنت جبت 20,000 ريتويت ومقر للي أنت قلته في التغريدة بعدين تغير المحتوى، أكيد هذا خط أحمر. فنتمنى المهم أنه الإيديت يجي على تويتر قريب. مع كثرة الأخبار التقنية والأشياء هذه كلها أكيد لازم ننتقل إلى الجوالات الذكية، فننتقل إلى الآيفون، واحتمالية جدا كبيرة أنه شركة أبل السنة القادمة عام 2019 تقدم لنا أحد الأجهزة اللي يكون الواجهة الأمامية شاشة أكثرها نفس الشاشة أو الواجهة الأمامية أكثرها شاشة والكاميرا نقطة فقط، نفس الكت نفس القطعة اللي تصير وتكلمت عليها سامسونج اللي هي الأو انفينيتي أو ديسبلاي. فعليا أنت تتكلم على شاشة كاملة فيها الدائرة فقط عشان تطلع الكاميرا، ما الحساسات الأخرى يمكن يتم إخفائها وراء نفس الشاشة. هل فعليا هذا الأمر يصير ولا لا؟ إذا صار يعني إنه لما جت شركة سامسونج وطلعت في المؤتمر حقهم حق المطورين وتكلمت على أكثر من نوع شاشات، تكلموا عن الفي واليو والأو وتكلموا أيضا على الفليكس. هذه الشاشات ما كانت سامسونج فقط قاعدة تتكلم إنه أنا عندي شاشات وبطلع فيها على جالكسي S10، أبدا. سامسونج كانت تعطي رسالة للكل وكل الشركات إنه أنا عندي أنواع جديدة من الشاشات، إذا عندكم اهتمام إنكم تشتروا هذه الشاشات وتحطوها على جوالاتكم. عارفين إنه شركة أبل أحد الشركات اللي تشتري شاشاتها من سامسونج وغيرها من الشركات، ولكن سامسونج أحد المزودين الأساسيين للأموليد. ففعليا سامسونج في حركة الSDC مؤتمر المطورين كانت ذكية جدا بإعطاء توجه إنه أنا شركة أقدر أصنع جوالات وتقنيات وأصلا أصنع شاشات. الحين أعطيكم 3 أنواع جديدة من الشاشات، بل نوع رابع ينطوي إذا أنت تفكر فيه جوال ينطوي. فعليا سامسونج لها الاحترام، هذه نيتها، لها الاحترام مني بشكل جدا كبير على مسألة هذه الشاشات، شيء ذكي. وأصلا سامسونج هي اللي تنتج بعض القطع لشركات أخرى وهم ينتجوا أشياء كثيرة، فتخيلوا اللعبة كيف تصير. وهنا أنصحكم أنكم تتفرجوا على فيديو سويناه أنه أسعار الجوالات الحقيقية، وحتعرفوا أنه فعليا ارتفاع سعر الآيفون بادر من أنهم يشتروا كثير من القطع من سامسونج وغيرها من الشركات بالذات سامسونج. وأيضا نسبة الربح نفس الشيء بين النوت والآيفون إلى حد ما، لكن مين اللي يشتري ومين اللي يصنع؟ اللي يشتري هو اللي بيخسر أكثر، اللي يصنع بيكسب أكثر، لأنه حط على جوالاته وحط على جوالات غيره. وفعليا لو تكلمنا على التغريدة اللي طلعت حقت ايفل ليكس، التغريدة هذه وضحت أنه حيكون فيها أشياء كثيرة، منها أنه نعم الأو كات هي اللي حتكون جوال الS10. دائما تغريداته تصيب مع الجالكسيات، فأتمنى أنه فعليا يجينا جوال جديد من سامسونج في الشاشة هذه من النوع هذا، ونشوف التبني كيف حيصير، وعسى إن شاء الله الأمور حلوة. ومن أحداث الحلقة الماضية لما قلنا لكم استخدام سامسونج للنوتش هل هو شيء حسن أو غير حسن، أنتم دحين قلتوا أنه نعم فعليا أكثركم 75% خيبة أمل لأنهم كانوا يحاربونها، معاكم 100%. وشركة بحجم سامسونج لما تحارب شيء منطقيا ما تجي تتبناه. ولكن يا جماعة أيضا فكروا فيها بفكر سامسونج، بعقلية سامسونج. سامسونج ما جابت نوتش أبدا، ما جابت نوتش. إيش معنى مصطلح نوتش؟ نوتش إنه هو نتوء كبير، جزئية كبيرة. أما لما جابوا الفي هي فقط الكاميرا عشان يخبوها، أما التقنيات الباقية سامسونج قدرت بجدارة تحطها ورا الشاشة. فوين المشكلة أنه جابت الفي والأو واليو؟ في المؤتمر سامسونج ما جابت نوتش، والشخص اللي جاء وقال سامسونج حطت نوتش، حطت نتوء، يا ابن الحلال فكر صح في النوتش. شخصيا فكروا معي، شخصيا أنت تتكلم على مساحة يتم حط فيها سماعة، يتم حط فيها كاميرا، يتم حط فيها أكثر من شيء. سامسونج خفت هذا كله، حطت فقط الكاميرا اللي فعليا إلى الحين لم تتوصل التقنية إلى وضع الكاميرا ورا الشاشة. عندك جسم قاعد يعطي ضوء، كيف تحط كاميرا وراه والسنسر يروح؟ إلا ما نتطور نقدر نسوي هالشيء، بس حاليا صعب. ولكن أبدا ما تنازلت سامسونج وحطت نوتش بالشكل اللي إحنا نعرفه. تبوا تشوفوا نوتش؟ شوفوا الجبهة اللي على البيكسل X3، البيكسل 3
هذا نوتش، هذا نوتش، هذا نوتش منتش. اما نتكلم على مساله انه هذا نوتش اللي على الفي واليو، لا. ولكن اذا جت سامسونج وحطت كذا نوتش، حطوه على الحلقه، احمد حطوه على الحلقه، حطيت هذا نوتش، فعليا وين خلنا اجي كذا، هذا نوتش اذا حطته سامسونج ساعتها الوم سامسونج. اما تيجي تعطيني في، حطه في، هذه في، اموري تمام. حط حط يو، اموري تمام. شايفين كيف؟ سامسونج ابدا يا جماعه ما غلطت وحطت ناتش. سامسونج دائما قاعده تعطي التقنيات، وهي المصنع الاكبر للشاشات. سمعتوا الخبر اللي قبل شوي لما نتكلم على تسريب اكيد موجود من ابل والجوال حقهم اللي بدائره. سامسونج قدرت فعليا تمسك كلمتها وما حطت ناتش، ولكن تبغى تحط الكاميرا بفكره ذكيه. ايضا مساله الاسنشل والنوتش اللي جابته الاسنشل، جوالات الاسنشل باليو شيء مختلف تماما. كميه التقنيات اللي الاسنشل حاطها فوق الشاشه في المكان الصغير تختلف عن كميه التقنيات اللي سامسونج حتخفيها ورا الشاشه. دائما التقنيات والمصنعين لهم فكرهم ولهم شغلهم. الحين مره ثانيه الاستفتاء اللي سويناه الحلقه الماضيه ارجع واقوله، هل انت ترى انه خيبه امل سامسونج طلعت الاشكال الجديده، او ترى انه سامسونج فعليا تبنت النوتش؟ نهاية الحلقة وكل حلقة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. يا أخي التقنية جميلة لما تعطينا هذه النقاشات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأشوفكم على كل خير.